بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. إياك نعبد وإياك نستعين. نصر من الله وفتح قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب
بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب
بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل إياك نعبد وإياك نستعين نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم